مولانا زين العابدين بقصر يزيد، كل ما يريد يسولف يزيد ما يخليه. فالموجودين بالقصر قالوا له يزيد خليه يسولف، هو فتى وعليل، شو يريد يسوي؟ يقول لهم يزيد، يقول لهم انا اكثر واحد يعرف بتفاصيله، انا اكثر واحد يعرف بتفاصيله، اذا سولف علي اليم الله يصغيله. انا اكثر واحد يعرف بتفاصيله، اذا سولف علي، اذا سولف علي اليم الله يصغيله، ياخذ ثار ابوه بلسانه مو بالسيف، ياخذ ثار ابوه بلسانه مو بالسيف، بليغ وبالفصاحه اختلف عن جيله، سقيم ومن عباته متونه مهدولات، ولا سولف قصرنا تصير بي ميله، سقيم ومن عباته متونه مهدولات، واذا سولف قصرنا تصير بي ميله، ابوه مقطوع راسه وصوته ما مقطوع. الله الله يحفظكم. ابوه مقطوع راسه وصوته ما مقطوع، حتى الكاتل العباس يفز لو سمع ترتيله. ابوه مقطوع راسه وصوته ما مقطوع، حتى الكاتل العباس يفز من سمع ترتيله. محدب مو مرض، محدب مو مرض بس ينحن المتروس، محدب مو مرض بس ينحن المتروس، الله يساعد العصر تتجيله. محدب مو مرض بس ينحن المتروس، الله يساعد العصر تتجيله. بذي الفقار، بذي الفقار يسولف، ها ها وفقر اللي يصغيله، بذي الفقار يسولف، فقر اللي يصغيله، بذي الفقار يسولف.